السلام عليكم. في هذا الفيديو بنتكلم عن البرونكو فاسيكولار بريثنج أو أيضا بيسمى بالتيوبولار بريثنج. أساسا الانسبيريشن بيكون مساوي الاكسبيريشن، وبينهم جاب بين الانسبيريشن في فترة توقف، في فترة بوس. نورمالي بيسمع على الستيرنال انجل مقابل الثوراسيك فور من الخلف. ابنورمالي انها نسمعه على الشيست، فلو سمعنا على الشيست فاحتمال السبب يكون كونسلتيشن والصوت بيكون كذا.